لو انت طالب ثانوية عامة وبتفكر في الخطوة اللي جاية، قول فور بلايند هتساعدك تاخد الخطوة دي. هننظم ايفنت What's Next علشان نعرفك نظام الكليات وايه هي الكليات المناسبة للمكفوفين، بالإضافة كمان إلى إننا هنوفر فرصة للطلاب علشان يطرحوا كل أسئلتهم واستفساراتهم. يبقى ما تضيعش الفرصة واحضر معانا الايفنت، هنساعدك تختار كليتك بكل عناية. قول فور بلايند، نتعلم، نتغير، نتطور. اهلا بيكم في سيشن جديد من واتس نيكست، الايفنت بتاعنا من اول فور بلايند اللي بنعرف فيه طلبه الثانويه العامه تفاصيل كل كليه عشان يقدروا يقرروا ويحسموا قرارهم في الكليه اللي هيدخلوها. انا مريم عمرو، النهارده هنتكلم عن كليه من اهم الكليات اللي عليها اقبال كبير جدا من المكفوفين وخاصه من الاوائل. النهارده هنتكلم عن كليه ألسن، وضيوفي هما مستر اسلام سعد ومستر مصطفى محمود. برحب بكم. اهلا بيك تاني يا بقى. مريم. اهلا بك يا مريم. طيب في البداية مصطفى، عايزاك تعرفني ايه نظام كلية ألسن؟ يعني من أول ما الطالب يدخل كده، هل مثلا في اختبار هيتعمل، فيه أقسام هيحددها من الأول؟ يعني هيعمل ايه؟ هياخد حاجة عامة كده فيها كل اللغات؟ يعني احكي لي كده الدنيا بتمشي ازاي، أنا كطالب معرفش أي حاجة عن الكلية دي. طيب محتاجين نعرف اول حاجه ان كليه الألسن ليها تنسيقين، تنسيق داخلي وتنسيق بتاع الكليه نفسها. كون ان انا جبت مجموع الكليه فده مش معناه ان انا متاح ليا ان انا اجيب او ادخل اي قسم من الاقسام. ده طبعا بالنظام العادي اللي احنا بنتكلم عليه، لكن نظام الاستثناء اكيد هنتكلم عليه بعدين. فمثلا السنه اللي هي سنه 2022 كان مثلا عندنا كليه كفر الشيخ مثلا كان 85%، كان ألسن قناة السويس كان 82%، وهكذا من التنسيقات اللي احنا ممكن عشان اقدر اخش الكلية فيها. لكن القسم نفسه لازم ان انا اكون محقق الشروط بتاعته. يعني مثلا قسم انجليزي لازم اكون جايب درجة معينة في الانجليزي، طبعا الشروط دي بتختلف من سنة للتانية. قسم ايطالي لازم يكون انا السكند بتاعي في الثانوية العامة فرنساوي او ايطالي، واكون في الفرنساوي لازم اجيب درجة معينة سواء 40 من 40 او على حسب، طبعا بتختلف من سنه للتانيه. في اقسام تانية ما بيكونش ليها شروط معينه، زي قسم عربي، زي قسم سواحلي، زي اقسام تانية ما بيكونش ليها شروط، مجرد بس ان انا اكون محقق شرط دخول الكليه فانا اقدر اخش القسم ده. بالنسبه بيكون في اختبارات ولا لا؟ بشكل عام للناس العاديه ما بيكونش في اختبارات، لكن للمكفوفين بيكون محتاجين ان هم يجتازوا اختبار على الكمبيوتر بيتقاس فيه سرعه كتابتهم على الكمبيوتر سواء العربي او الانجليش، لان ده ليه سبب معين ان بيكون امتحانات الكليه بتكون على الكمبيوتر. طيب بالنسبة للأقسام دي بتتحدد من سنة أولى، ولا زي كلية إعلام مثلا من سنة تانية والحاجات دي؟ يعني أنا أول ما بدخل الكلية بختار القسم اللي أنا عايزة أبقى فيه من سنة أولى؟ بالظبط، بيكون من سنه اولى بقدر احدد القسم بتاعي، ما بيكونش في سنه تمهيديه او حاجه معينه من الحاجات دي. طيب ومفيش أي اختبار للغة، هو اختبار كمبيوتر بس؟ خليني انا ارد عليكي في الحته دي يا مريم. فكره في اختبار للغه ولا لا، هو ده حاجه مستحدثه بدات تحصل السنه اللي فاتت، ان هو بقى يبقى فيه انترفيو مش اختبار. بيبقى رئيس القسم بيحدد انترفيو كده، ميعاد معين بيقابل فيه الطلبه المكفوفين اللي عايزين يدخلوا القسم ده. احنا هنا بنتكلم على الناس اللي هتدخل باستثناء او مش محققه الشروط بتاعه القسم. اللي هيدخلوا بالاستثناء دول بيتعمل لهم انترفيو علشان يتاكد ان هو قادر ان هو يكون موجود في القسم. يعني مثلا قسم انجليزي، لو انا جايب مجموع الكليه بس جايب 47 من 50 في الانجليزي والكليه طالبه 48، فهنا انا عشان اعمل كده بيتعمل معايا انترفيو. الرئيس القسم بيكلمني انجليزي، انت اسمك ايه، جاي هنا ليه، عايز تعمل ايه في الكليه، وهكذا. يعني بيبقى انترفيو عادي جدا، مش حاجه قويه يعني. فالمفروض ان انت عشان تخش ألسن انجليزي تكون قادر ان انت على الاقل ترد على الراجل ده، على الاقل انك تبقى عارف تتكلم معاه. فدي حاجه مستحدثه ودي للمكفوفين بس. وعلى فكره هي مش حاجه قانونيه قوي، هو مش المفروض ان انت تحط لي اختبار على اساسه اتقبل او اترفض في كليه معينه الا اذا كان بشكل رسمي. ولكن هم الكليه عندنا بتعمل ده لان للاسف الشباب بيخشوا وهم مش جاهزين لاي حاجه خالص، واللي هو انا داخل كليه قمه، انا داخل كليه اللي هي مسمعه او شكلها حلو شيك، بس ما يعرفش ان الكليه دي صعبه جدا. ده السبب اللي خلاهم يعملوا زي انترفيوهات كده بس عشان تدخل القسم نفسه لو انت جايب استثناء. طيب لو شخص اترفض في الانترفيو ده،
يقدر إن هو يدخل لغة غير اللغة اللي كان مختارها والّا خلاص كده مرفوض من الكلية تمامًا؟ الشخص اللي اترفض في الانترفيو يقدر يخش أي قسم تاني بشرط إن هو يدخل الانترفيو بتاعه لو كان ليه انترفيو، أو يكون من الأقسام اللي هي ما بتقبلش بقى أو ملهاش شروط معينة أو أيا كان. يعني أنا مثلا لو اترفضت في الانترفيو بتاع أسباني، أقدر أخش الانترفيو بتاع إيطالي، واقدر ان انا بقى ابعد عن فكره الانترفيوهات واخش ألسن عربي مثلا او ألسن سواحيلي او ايا كان زي ما مصطفى قال من شويه. مستر مصطفى، عايزاك توضح لي نظام الدراسة إيه جوه القسم بعد ما هاقدم وهاختار القسم بتاعي. أنا خلاص كده دخلت القسم، نظام الدراسة عامل إزاي في أول سنة، تاني سنة، تالت سنة ورا بعض كده؟ كويس جدا. نظام الدراسة في كل قسم أنا همثل أو هتكلم عن قسم إيطالي. هو بشكل عام هتلاقيه متشابه مع معظم الأقسام، ولكن بيكون عدد المواد يعني حوالي 7 أو 6 في الترم، بيحاول إن هم يغطوا الحاجات أو الجوانب اللغة. يعني هتلاقي مواد لها علاقة بالنصوص، بالأدب، هتلاقي مواد لها علاقة بالترجمة، بالاستماع، بالمحادثات. كمان بيكون في حاجة اسمها لغة تانية أو second language، ودي لازم إن أنت تختار لغة وما بيكونش ليها شرط معين. يعني مثلا أنا لو أنا داخل عادي أو من غير نظام الاستثناء، بيكون لي في شروط معينة في نظام اللغة الأولى اللي أنا لازم أكون مغطي هذا الشرط. لكن كسكند لانجوج أو كلغة تانية ما بيكونش في شرط معين، ممكن اختار أي لغة. في طبعا أقسام معينة ما بيكونش ليها أو ما بيكونش متاح ليها إن هي تاخد كلغة تانية، زي مثلا قسم ياباني مش متاح ان انا اخده كلغة تانية. طبعا في مواد ما بتكونش متكررة، يعني مثلا مادة زي الاستماع والمحادثات بتكون ترم واحد بس، ممكن يكون بدلها في الترم التاني اللي هو بدلها بيكون مادة زي المقال والمطالعات. مادة زي الأدب في سنة أولى في قسم زي قسم إيطالي، بما إن معظم الناس بيكونوا لسه واخدين اللغة جديد، ما بيدوش أدب في سنة أولى. ولكن في قسم زي انجليزي لا، بيبداوا ان هم يدرسوا حاجات زي كده زي دراما وحاجات زي كده من سنه اولى، بما ان الطالب بيكون عنده خلفيه عن اللغه. بالنسبه لقسم عربي، في برضه من المواد اللي موجوده مختلفه عن الاقسام التانية، مواد زي لغات شرقيه، ان هم ممكن يدرسوا فارسي او عبري بجانب العربي، بجانب اللغه التانية اللي هم بيدرسوها. مستر إسلام، عايزاك توضح لي الفكرة اللي عند الناس كلها بإن قسم إنجليش هو القسم الوحيد اللي لما بيدخله الطالب ما بيبقاش فيه في البداية حاجة تمهيدية، على طول بيدخل في دراسة جديدة، أدب بقى ونصوص وحاجات زي كده، فده صح ولا غلط؟ ده صح جدا. صح جدا، صح قوي، صح على الاخر، صح جدا جدا. يعني الحقيقه ان قسم انجليش هما بيخشوا في الموضوع على طول. يعني مثلا عندك قسم فرنساوي ما ينفعش تدخلي فيرست فرنش الا اذا كنت جاي من ليسي مثلا، مدارس ليسيه، او كنت بتدرسي بالفرنش. لكن قسم انجليزي مثلا اي حد بيخش انجليش عادي، لكن هو بيتعامل معاك على انك بقالك 11 سنه او 12 سنه بتدرس انجليش. فاستحاله ان انا هعاملك واقول لك اصل الف ب وكذا وكذا واي بي والارقام وكذا، لا خالص. ده بيخش في الموضوع على طول، وبتلاقي الدكاتره بتتكلم انجليش في المحاضرات من اول محاضره خالص. وصراحه يعني صراحه لازم نبقى فاهمين لو هنخش قسم انجليش لازم نشد على نفسنا جامد جدا في الاجازه، لان الفجوه كبيره جدا الانجليش اللي اتعلمناه واستعملناه في حياتنا وبين اللي هنلاقيه في الكليه. يعني صراحه الفجوه كبيره جدا، ودي حقيقه لازم نواجهها ولازم نبقى عارفينها كويس. الانجليش اللي بندرسه في المدرسه والثانويه العامه والحاجات الحفظ دي كلها مش موجوده، ملهاش علاقه خالص باللي بيحصل في الكليه. فلو حد بيفكر ان هو يخش قسم انجليش لازم يشتغل على نفسه جامد في الشهرين اللي جايين دول لحد ما يخش الكلية. لأن إحنا دلوقتي أهو مثلا النهاردة وإحنا عدينا بتاع قول 7 8 10 أيام في 8، معانا قول شهر و20 يوم ولا حاجة. قول يا عم أول أسبوعين ما بيبقاش فيهم شغل، أو أول أسبوع يعني قول شهرين. الشهرين دول شغل جامد، كل يوم اشتغل على اللغة بتاعتي، أسمع وأتكلم وأشتغل على اللغة بتاعتي كويس علشان أعرف أواكب اللي بيحصل هناك. لأن هتلاقي ناس جايلك من مدارس لغات، هتلاقي ناس جايلك من مدارس انترناشونال، هتلاقي ناس جايلك الإنجليش بتاعها كويس، هتلاقي اللي كان عايش بره وجاي يكمل تعليمه هنا، هتلاقي. فلازم انت تبقى عارف ان انت لازم تقف في وسط الناس دي، وهم دول هيبقوا صحابك، وهم دول هيبقوا الناس اللي انت قاعد وسطيهم. وطبعا هتلاقي ناس مش عارفة برضو زيك وكل حاجة، ولكن لا، الأغلبية هتلاقيها كويسة. فلازم نشد على نفسنا كويس في موضوع الإنجليش في الفترة اللي جاية لحد ما نخش الكلية. أنا دلوقتي دخلت القسم
وبعد ما دخلت القسم درست بقى الدراسة اللي حضرتك قلت عليها دي مستر مصطفى. عايزة أعرف بقى في تخصصات جوه بقى القسم نفسه، يعني أنا درست خلاص الحاجات الاستماع والمحادثات والحاجات اللي حضرتك بتقولها دي، في ناس متخيلة إن هي ممكن مثلا تتخصص ترجمة، حد يتخصص إن هو يدرس حاجة بيزنس بقى أو مصطلحات ليها علاقة بالموضوع ده، هل في حاجة زي كده ولا لأ؟ ما بتكونش في تخصصات، هي بتكون الفكرة مثلا في مادة زي الترجمة، ان انا كل سنة بيكون في نوع معين من الترجمة. يعني في اول سنة بيحاولوا ان هم يدرسوا ترجمة عامة، في سنة كمان بيدرسوا الترجمة الاقتصادية، كمان يدرسوا ترجمة زي ياخدوا في ترم مثلا ترجمة قانونية او ترجمة طبية، ترجمة علمية. طبعا بتكون باختلاف السنين، ما بيكونش حاجة ثابتة، لكن ما فيش مثلا ان انا متخرج من كلية الألسن قسم ترجمة او تخصص ترجمة او مكتوب في الشهادة بتاعتي ان انا متخرج بالتخصص ده. لا، هو بيكون مكتوب ان انا متخرج من ألسن قسم الكذا، قسم مثلا لغة إيطالية وأدب. خليني ازود على كلامك بقى يا مصطفى ان دي الحاجه اللي ضافتها فكره الساعات المعتمده. نظام الساعات المعتمد عندنا في ألسن هو نظام جديد، طبعا مش جديد قوي يعني اللي هو لسه السنه دي او كده، لا بقى له كذا سنه، بس يعني عمال يكبر مع الوقت ويتفتح له اقسام جديده كل شويه. يعني انجليزي فتح، واعتقد ايطالي فتح، وهكذا، يعني كل شويه لغه جديده بتفتح. نظام الساعات المعتمدة هو نظام كأنك في تعليم خاص، بتدفع فلوس مقابل إنك تدخل القسم، وفلوس مش قليلة، ولكن بتتخرج من القسم معاك ليسانس ألسن عادي جدا، وكمان دبلومة في الترجمة. أنت جوه القسم ده بتدرس ترجمة بشكل أكبر بكتير من المواد التانية زي دراما والنوفل والحاجات التانية دي، بتدرسها بشكل أقل، لكن الترجمة بتدرسها بشكل أكبر بكتير. بتتخرج معاك ليسانس ألسن ودبلومة في الترجمة. وده بيبقى في الترجمة بس ولا في أقسام غير الترجمة؟ لا، هو مفيش قسم اسمه ترجمة أصلا، هو أنت بتتخرج معاك ليسانس ألسن إنجليزي في مثلا من كلية ألسن، ولكن الميزة المختلفة هي إن أنت بتخرج معاك دبلومة في الترجمة كمان. يعني كده كأنك بعد ما خلصت كلية قعدت سنة بتعمل دبلومة في الترجمة، فأنت السنة دي اختصرتها جوه ال4 سنين. لكن هي في الترجمة بس، لأن هو ده الشيء اللي بيعملوه يعني، أو هو ده الشيء اللي بيدرسوه كتير طول ال4 سنين. مستر مصطفى، كنت عايزة أعرف منك إيه الأقسام اللي مش مسموح للمكفوفين إن هم يدخلوها؟ ما نقدرش نقول ان في اقسام معينة ممنوعة للمكفوفين، ولكن انت لازم تكون موفي شروط القسم عشان تقدر تدخل. يعني مثلا قسم ياباني مطلوب منك ان انت لازم تكون مقفل اللغتين، فانت لازم تكون مقفل اللغتين، لان القسم زي ياباني وصيني ما فيش فيهم نظام الاستثناء. مستر إسلام، كنت عايزاك تقول لي نظام الامتحانات إزاي في ألسن؟ نظام الامتحانات في ألسن على حسب المادة اللي احنا بنمتحنها، ولكن هو في شوية حاجات كده ثوابت. زي ايه؟ يعني الاستماع والمحادثات ده بيبقى في المعامل أو هكذا. بيبقى تعالى نقول مثلا المحادثات ده بيبقى فيه 3 4 دكاترة قاعدين، بتخش بيتكلموا معاك شوية وبس، وبتخرج تشوفوا أدائك بقى والأكسنت بتاعتك عاملة إزاي، بتنطق كويس مثلا. ده المحادثة. الاستماع بتسمع حاجات في المعمل، تسمع أوديو مرتين وتجاوب على الأسئلة اللي موجودة في إيدك برايل. الامتحانات ورقة الأسئلة دايما هتجيلك برايل طول ما أنت عاوزها. طول ما أنت مش عندك، يعني طول ما أنت محتاج برايل هيجيلك ورقة برايل فيها الأسئلة. لكن الامتحانات على الكمبيوتر، وأنت بتبقى عارف الكلام ده كويس ومقر بيه. لازم تفهم ان مفيش حاجة اسمها حد يكتب لك، مفيش حاجة اسمها معيد يجي معايا مثلا يكتب لي او حد او كذا، لا خلاص الكلام ده كان زمان ومبقاش موجود. مش موجود غير في حالات محددة جدا، وفي في حاجة واحدة بس هقول لكم عليها بعد شوية. المهم نظام الكلية هو ان انت مثلا رايح تمتحن النهاردة دراما، تطلع فوق، تدخل المعمل، تقعد على الجهاز بتاعك. الجهاز ده احنا بنبقى مظبطينه لك من قبل ما انت ما تيجي، حاطين لك الناطق ومظبطينه لك وعاملين لك كل شيء، وعاملين لك كل الحاجات اللي انت هتحتاجها في الجهاز وكل شيء. هتخش هتلاقي ملف وورد مفتوح لك، بنساعدك فيه وبنعمل لك فيه كل حاجة ان انت تبقى خلاص جاهز على الكتابة. وبيبقى في ايدك ورقة الأسئلة برايل، بتقرا السؤال بتاعك وتبتدي تجاوب في الملف الوورد قدامك على الكمبيوتر. وده هياخدنا لنقطة إن إحنا لازم نشتغل على الكمبيوتر برضو في الأجازة جنب اللغة اللي إحنا ناويين نخشها إن شاء الله. على الأقل نبقى بنعرف نكتب، نعرف نقرأ، نعرف نفتح الجهاز، نعرف نتحرك، نعمل كذا يعني. ده الوقت المناسب إن إحنا نشتغل على نفسنا في الحاجتين دول. طيب إيه اللي أنا كنت عايز أقوله بعد ما أجلته شوية؟
هي فكرة إن معيد يكتب لك، ده مش بيحصل غير في اللغة التانية بس. أنا مثلا واخد إنجليزي كلغة أولى واخد أسباني لغة تانية، أما أجي أمتحن أسباني هيبقى في معيد أو معيدة أو حد يعني من أسباني جاي بيكتب لي، لأن أنا عشان أتعلم أسباني وهكذا بيبقى الموضوع صعب وبيبقى فيه لخبطة وفيه مشاكل. فالكلية سامحة إن إحنا المعيدين يكتبوا لنا بس في اللغة التانية فقط. في معلومة كمان، بحكم إن إحنا اتكلمنا عن اللغة الأولى واللغة التانية، فألسن لازم تدرس لغة أوروبية. يعني ما ينفعش مثلا آخد لغة أولى عربي ولغة تانية سواحلي، مثلا سواحيلي. ما ينفعش آخد مثلا لغة أولى صيني ولغة تانية مثلا عربي. ما ينفعش، لازم في لغة أوروبية هتاخدها، يا هتاخدها أولى هتاخدها تانية. يعني أنت لو خدت لغة أولى عربي، اللغة التانية لازم تكون لغة أوروبية. النظام ده كان دايما موجود. هل اتغير؟ دي حاجات احنا يعني ما عندناش علم بيها، ولكن النظام ده كان طول الوقت موجود لحد السنة اللي فاتت. فدي برضو معلومة لازم تعرفوها، انك كده كده هتدرس لغة أوروبية جوه ألسن. مستر مم. مصطفى، عايزاك تحكي لي عن حياة الكلية في ألسن. يعني في كده اعتقاد إن هي حياة الكلية هناك حياة فردية تماما، أنا بعمل بنفسي كل حاجة لنفسي، مفيش أي حاجة جماعية خالص، وحياة نظرية بحتة. يعني أنا باخد كل حاجة نظري، فعايزاك بقى تحكي لي عن الموضوع ده. هل في حاجات عملية، في عمل جماعي، ولا هو الفكرة اللي متاخدة دي فكرة صحيحة؟ الحقيقة هي ألسن من ضمن الكليات النظرية أو توحي بده. كل المواد اللي فيها مثلا بتكون نصوص أدب ترجمة وهكذا، ولكن الكلية بتحاول إن هي تغطي الجانب العملي على قد ما تقدر يعني. فبتكون فرض على كل واحد من الطلبة حاجة اسمها التدريب الميداني. ده بيكون عدد ساعات معينة، بيكون 60 ساعة في المعتاد. بتكون مطلوب إن أنت تكون متدرب أو بتاخد تدريب في أحد شركات السياحة، في شركات الترجمة، بحيث إن أنت تكون مغطي الموضوع ده. بيكون التدريب الميداني ده على مدار ال4 سنين تقدر ان انت تعمله فيهم. كمان انا محتاج من فكرة ان العمل الفردي او كده ابدأ اتكلم عن حاجة معينة، واللي بتخلي ناس كتير قوي تاخد عن المكفوفين حاجة او نظرة شوية غلط، ونحن للأسف بنحاول او بنساعد بشكل ما فيها، اللي هي انا واحد كفيف مثلا مش عايز اتعامل مع الناس اللي حواليا. هو حاسس جواه ان هم مادام شايفين الحاجة اللي هو مكتوبة على البورد او كده فهم احسن مني، فبيبدأ ان هو ياخد جنب. انا مش عايز المكفوفين يصدروا الصورة دي. انا حد مفروض ان انا خرجت من نظام مدارس اللي هو بيكون فيها فئة معينة، او كل اصحابي او كل زمايلي موجودين شبهي. خرجت خلاص، بقيت موجود في وسط المفصلين، فلازم اتعامل على الموضوع ده. حابب برضو اكد على فكرة ان انت مش معنى ان انت هتحتاج مساعدة من حد فانت كده وحش. في ناس تقول لك لا انا مش هطلب مساعدة من حد، مش هخلي حد ان هو يصور لي حاجة، مش هخلي حد ان هو يعمل لي حاجة. ولكن فكرة ان انت تطلب من حد حاجة دي حاجة جميلة جدا، وحاجة دي لازم، لان احنا كلنا بنحتاج لبعض. ولكن في المقابل ما ينفعش ان انا اكون انسان معتمد على غيري بس من غير ما انا اكون باديله او بقدم له خدمات تاني. يعني انا خلاص احنا متفقين ان انا محتاج حد يكتب لي حاجه، انا محتاج حد يصور لي حاجه عشان اقدر ان انا احولها لاو سي ار وهكذا، بس انا في المقابل لازم اقدم له حاجه. مثلا انا شاطر جدا في فكره تفريغ المحاضرات، خلاص يبقى انا ممكن ان انت تبدا تديني المحاضرات المكتوبه او تبدا تكتب لي حاجه وانا ابدا افرغ لك المحاضرات في ماده تانية. ده طبعا مش الصوره الوحيده في فكره المساعده او فكره ان انت تقدم لغيرك حاجه، ولكن خلي عندك الفكره، فكره ان انا ما ينفعش اعتمد على غيري في كل حاجه. لازم اكون من الانسان اللي هو فعال في المجتمع، او الناس تقول لا ده احنا بنساعده وهو بيساعدنا كمان. هاخد من كلامك وهسألك سؤالين. يعني السؤال ليه علاقة بالنقطة الأولى، وهي نقطة التدريب الميداني. التدريب الميداني ده أنا ممكن أعمله من سنة أولى أو سنة تانية أو سنة ثالثة، ولا ليه سنة معينة لازم إن أنا أعمله فيها؟ ممكن جدا ان انت تعمله من سنة اولى، ولكن الافضل ان انت تعمله من سنة اواخر سنة تانية او اول سنة تالتة، لسبب بسيط جدا. لان في سنة اولى الموضوع بيكون شوية في لخبطة. انا مش عارف انا هذاكر ازاي، طب انا مش عارف انا في سيكشن ايه، انا مش عارف طب الدكتور ده ممكن الواحد يتعامل معاه ازاي. فبيكون طبيعي جدا فكرة اللخبطة اللي في الاول. غير كده اقسام مثلا زي ايطالي، اسباني، اللي هي اللغات الجديده اللي انت لسه اول مره تتعلمها، ما بيكونش المستوى بتاعك اعلى حاجه
فبتكون ان انا انزل في شركات سياحة او ان انا انزل في الحاجات اللي ليها علاقة بالتدريب الميداني، مستواك اللغوي ما بيكونش جيد قوي، فبتكون انسب حاجة هي من اول سنة تانية، من سنة تالتة، وهكذا. طبعا مش المفضل خالص ان انت تزنق نفسك في اخر سنة رابعة، لان في ناس كتير قوي بتعمل الموضوع ده، ولكن ده بيكون لسبب، لان في سنة رابعة بيكون في عندك حاجة اسمها بحث تخرج، فبيكون لود فوق اللود، فانت ما تعملش نفسك او ما تحطش على نفسك لود زيادة، لود المواد العادية ولود بحث التخرج، وكمان هيكون لود بتاع التدريب الميداني. بالنسبة للشركات اللي حضرتك قلت عليها، الكلية هي اللي بتحددها لي ولا أنا لازم أسعى وأدور بنفسي على شركة وأعمل انترفيو وأقدم يعني الطريقة دي بتمشي إزاي؟ طيب خليني أقول لك إن فكرة الشركات اللي هتدخلي تقدمي عندها أو كذا، دي حاجة محددة. الكلية بتبقى متفقة مع شوية شركات، ده إلى جانب إن كمان في شركات بتقدم ده في مقابل مادي، بمقابل مادي. يعني في شركات مثلا تقول لك تعالى هديك ال60 ساعة بتوعك وهتشتغل عندي 60 ساعة في مقابل إنك تدفع المبلغ الفلاني، مش عارف 300 جنيه ولا 200 جنيه ولا 400 حاجة كده، أرقام زي كده يعني. وبتختلف بقى، بتتفاوت من شركة للتانية. ففكرة التدريب الميداني موجودة وموجودة بسهولة يعني. كمان في أماكن بتقدم التدريب الميداني جوه الكلية، زي المكتبة عندنا، مكتبة رفيق الدرب، المكتبة اللي انتوا يعني هتتعاملوا معاها في كل حاجاتكم وفي كل حياتكم ليها علاقة بالكلية، واللي بتطبع لكم الحاجات برايل. والمكتبة كمان عاملة ميزة، إن أنت تقدر إن أنت تاخد ساعات التدريب الميداني بتاعتك جوه المكتبة، عن طريق انك تقف على البرنترات، انك تساعد في حاجات ليها علاقة بالمكتبة، انك تيجي تدي ساعات معينة للمكتبة كمتطوع في مقابل انك تاخد الساعات بتاعة التدريب الميداني. ده شيء يعني المكتبة بتقدمه وتقدر ان انت تعمله، ولكن انا ما بنصحش بده للي عايز يستفاد. يعني انت ممكن الحاجات اللي جوه المكتبة، او انك تتعلم تطبع، انك تتعلم تقف على برنترات، انك تتعلم كذا، كل ده تمام، بس حرام عليك انك تضيع ال60 ساعة كلهم في التدريب الميداني في المكتبة وما تستفادش في انك تخرج تاخد خبرة في شركة ولا في حاجة ليها علاقة بمكتب ترجمة او كذا او كذا. انا يعني لا، انا رأيي انك لو عايز تستفاد تروح شركات، بلاش تروح المكتبة. لكن لو انت عايز تخلص من حاجة فوق دماغك، هم فوق دماغك، ممكن تروح المكتبة. المادة دي مادة سقوط ونجاح ولا هي حاجة تكميلية وخلاص محدش بيبص على النتيجة بتاعتها، المهم إن أنا أكون أديت الساعات بتاعتي وخلصتها كلها؟ مش هتاخد الشهادة إلا لما يكون في 60 ساعة تدريب ميداني حصل. أنا أقصد إن هما بيتقيموا، يعني الشركة اللي أنا اتدربت فيها دي بتديني شهادة معينة إن أنا أديت الساعات بتاعتي دي على وجه معين، سواء بقى جيد، أكيد امتياز، جيد أكيد جدا. أكيد أكيد، لا مفيش جيد وامتياز وجيد جدا. هو يا يقول إن الراجل ده جاي يتدرب عندي 60 ساعة وأنا أشهد على ذلك، يا ما يقولش. ووارد إنك تقضي التدريب الميداني بتاعك في أكتر من مكان، يعني تاخد 15 ساعة في شركة كذا، و20 ساعة في شركة كذا، و30 ساعة في شركة كذا، بحيث إن أنت في الآخر تجمع ال60 ساعة بتوعك. عادي جدا. بيبقى في تمام. كتاب بتستلمه في حاجة التدريب الميداني، الكتاب ده بيتمضي فيه حاجات إنك خلصت ال60 ساعة بتوعك. مستر مصطفى، كنت عايزة أعرف منك يعني إيه بحث تخرج؟ دي حاجة قلتها في وسط إجابة من إجابات الأسئلة، فالمتعارف عليه إن هو بيبقى مشروع تخرج، إيه بقى حكاية البحث ده؟ في سنة رابعة بيكون في مادة اسمها قاعدة بحث، هنا بيدربك ازاي تقدر تعمل بحث علمي بشكل منظم او بشكل كويس على حسب الاقسام، بس بيكون في مجالات معينة للبحث. يعني في قسم ايطالي بيكون في عندك 3 مجالات للبحث، يا اما ان انت تعمل بحث في اللغويات، يا اما ان انت تعمل بحث في الترجمة، يا اما تعمل بحث في الادب. طبعا اختيارك لفكرة ان انا هعمل بحث مثلا في اللغويات بيكون في لينك بينزل في فترة معينة قبل سنة رابعة أو في خلال الأسابيع الأولى من سنة رابعة، عشان تحدد أنت عايز تدخل قسم إيه. طبعا أنت بتحدد ده على حسب رغبتك، مش على حسب حاجة تانية. أنا حابب أو أنا شاطر في اللغويات، يبقى أنا هعمل في اللغويات. أنا شاطر في الترجمة، يبقى أنا حابب إن أنا أعمل بحث تخرج في الترجمة. على حسب بقى طبيعة البحث. يعني انت في الترجمة بيكون مطلوب منك ان انت تترجم نص معين، اللغويات ان انت تكون تبحث عن ظاهرة لغوية معينة، بس بيكون الموضوع بشكل متوسع اكتر. الادب هكذا بيكون مطلوب منك ان انت تحلل جزء معين او حاجة معينة من الادب، على حسب طبعا بيكون الدكتور طالب منك ايه. والموضوع بيكون عبارة عن جروبات، ما بيكونش الموضوع فردي خالص. ولذلك برضو حابب اكد على فكرة ان انا اكون لازم مندمج مع الناس اللي حواليا، ما
ينفعش ان انا اكون كل حاجه اللي انا بعملها بتكون لوحدي، او ان انا اطلب من الدكتور ان انا اعمل الحاجه دي لوحدي، لان ده طبعا مش في صالحك. حتى لو انت عرفت تعملها في السنوات الاولى او في المواد او المشاريع او الحاجات اللي بتطلب منك ان انت تعملها مع جروب، وانت خدت استثناء ان انت تاخدها لوحدك، طبعا ما بيكونش متاح طبعا في بحث التخرج. مستر اسلام، دلوقتي انا طالب دخلت الكليه واخترت قسم اسباني على سبيل المثال. اخدت فيه اسبوعين وبعد كده حسيت ان انا مش فاهمه حاجه. دكاتره بيتكلموا كلام انا مش فاهماه واللغه تقيله قوي والدنيا صعبه بالنسبه لي. في امكانيه ان انا احول من القسم ده، ولا خلاص طالما انا دخلت وكتبت الرغبات والرغبه اتقبلت يبقى انا كده خلاص دخلت القسم ده، لازم اشتغل على نفسي مع نفسي بقى واطور نفسي في الموضوع ده؟ شؤون الطلبة بتبقى محددة ميعاد معين للتحويل إن أنت تغير القسم بتاعك. من بعد الميعاد ده خلاص كل واحد بيفضل جوه القسم بتاعه، فهما بيبقوا فاتحين الموضوع شوية إن أنت تحدد ميعاد يعني تحدد القسم بتاع اللغة الأولى وكمان اللغة التانية، يعني تقدر تحول اللغة التانية زي ما أنت عايز لحد ما يقفلوا الباب إنك تحول يعني. ومن هنا انا حابب اقول بس ان فكره ان انا ادخل قسم او تحديد الاختيار القسم ما يكونش على هدف او على اساس ان انا سمعت ان قسم ايطالي هي لغه سهله فانا الله انا هخش ايطالي، قسم اسباني والله لغه جميله جدا الله ده انا هخش اسباني، انا اصحابي مثلا موجودين في قسم انجليش لا خلاص هخش في قسم انجليش، لان في ناس كتير قوي بتعمل الموضوع ده. اما انا المفروض اعمل ايه؟ المفروض ان انا سي مثلا هخش قسم ايطالي، فانا ابدا اسمع فيديوهات بتتكلم عن الايطالي، فيديوهات اسمع اللغه دي هل انا هتقبلها ولا لا، اسمع اللي هي الحاجات الاساسيه الحروف الارقام هل انا متقبلها ولا لا، لان في لغات انا لما اسمعها احس نفسي لا انا مش هقدر ان انا امشي فيها. كمان في ناس للاسف الشديد بتحدد، او مش للاسف الشديد هو ده فكر كتير قوي من الناس، ان انا هخش قسم معين عشان الشغل او مجال العمل فيه بيكون احسن، لا انا هخش الماني لا يبقى الماني شغله احسن، او ابن خالتي بيقول لي ان هو مرتبات الماني فوق الكذا، وده برضو ما بيكونش نظرة مش ادق حاجة، لان انا لو انا دخلت قسم الماني او قسم انا الناس بتقول عليه ان القسم ده مرتباته عاليه جدا، بس انا مش هقدر ادي فيها قوي، مش حابب اللغه، مستوايا فيه مش هيكون متقدم احسن حاجه، وبالتالي هل ده معناه ان انا هشتغل حتى لو انا اتخرجت منه؟ ده مش منطقي. لكن انا لو انا اتخرجت من قسم ايطالي والناس كلها بتقول الايطالي ما فيهوش شغل، بس انا حبيت ايطالي وعرفت ان انا ادي فيه كويس وعرفت ان انا اعلى مستوايا فيه، خلاص يبقى انا طبيعي ان انا هلاقي لنفسي مكان في الشغل بما ان مستواي في اللغة كويس. ففكرة الشغل طبعا احنا لازم ان احنا نفكر فيها، ولكن ما تكونش هي العامل الوحيد في اختياري للقسم اللي انا هدرسه. انا برضو دلوقتي دخلت قسم وما ارتحتش فيه وهحول لقسم تاني. على سبيل المثال انا كنت في ايطالي وهحول لانجليش، هيتعمل لي الانترفيو والحاجات اللي بتتعمل كاني داخله اقدم في القسم من اول وجديد، ولا طالما تحويل فممكن الموضوع يعدي عادي وان انا ادخل القسم ده؟ تعالي نشوف. دلوقتي أنا دخلت قسم إيطالي وبعدين عملت الانترفيو بتاعه ودخلت، اتمضى لي خلاص على الاستمارة بتاعتي إن أنا في قسم إيطالي. رئيس القسم مضى على الاستمارة بتاعتي بتاعت الرغبات إن أنا موافق إن إسلام يخش إيطالي، فعلشان أعرف أخش إنجليش هعمل استمارة رغبات تانية وأروح أوديها لرئيس القسم عشان يمضيها لي. الكلام ده فين؟ في الاستثناء. لكن لو أنا بمجموعي محدش يقدر يعمل لي انترفيو ولا يقول لي أي حاجة، أدام أنا جايب مجموع الكلية والشروط بتاعة القسم متوفرة فيا، أنا هخش اللغة اللي تعجبني بالشكل اللي يعجبني، محدش يقول لي لأ. أدخل إنجليزي، أدخل أسباني من غير انترفيو، أدخل أي حاجة تعجبني من غير انترفيو من غير أي حاجة خالص. لو أنا مش عايز امتحان كمبيوتر كمان ممكن ما أعملوش. ليه؟ لأن أنا داخل بمجموعي. ممكن أصلا محدش يقول لي إن أنت هت... هتعمل كذا، ولكن هو احنا الكليه بتدقق على موضوع امتحان الكمبيوتر ده علشان ما تجيش انت في نص السنه مثلا تقول لي لا انا ما بعرفش استعمل الكمبيوتر انا عايز المعيد يكتب لي، فانت بتبقى ماضي على اقرار او بتبقى متفق مع الكليه ان انت مش هتيجي في وسط السنه وتقول انا عايز حد يكتب لي او كذا. فموضوع الانترفيوهات وموضوع انت هتعمل ايه جوه وهكذا ده تفاصيله كتير، فالأفضل إن إحنا نخلينا في قسم محدد أو اتنين، هما دول اللي إحنا عنينا عليهم وبس. بلاش فكرة إن التنقلات الكتير، لأن هو يعني مفيش وقت. هو أصلا أنت
علشان تقعد تتنقل 3 4 مرات، يعني ده منك شهر ونص شهرين، فانت عارف يعني ايه يضيع منك شهرين من اللغة الجديدة اللي انت هتستقر جواها. ده هم دول الشهرين اصلا اللي انت بتتعلم فيهم اللغة اللي الدكاترة بتتكلم فيها بألف ب وواحد اتنين، وبتعرفك اللغة عاملة ازاي. فانت كده عمال تضيع على نفسك فرصة ان الدكاترة تعلمك من اول البدايات. حضرتك قبل كده وانت بتتكلم قلت ان رفيق الدرب دي حاجة هنتعامل معاها كتير، ودي هتكون الأساس في ان اللي الطالب بيحصل من خلاله على الماتيريال بتاعت كل مادة. فده ازاي بقى؟ واصلا مين اللي بيوصل الماتيريال بتاعت المواد دي لرفيق الدرب وبيعرفوا منين ان انا كطالب انا موجود اصلا وعايز الحاجة دي وعددنا كذا والكلام ده كله؟ طيب تعالي نقول ان بيعرفوا منين، والحاجات دي كلها حاجات إدارية سهلة جدا ان احنا نعرفها. أولا من شؤون الطلبة، من الطلبة نفسهم إن هم يجوا يقولوا لنا يسجلوا أساميهم عندنا. مركز ذوي الإعاقة اللي موجود في الجامعة كلها، الطلبة اللي استثنى كلها بيجي لنا كشف بيهم. يعني موضوع منين ده مقدور عليه. ولكن تعالي نتكلم أكتر في الحاجات التكنيكال بقى، الحاجات اللي ليها علاقة بالمكتبة نفسها. أولا بتجيب الماتيريال من الدكاترة. الدكاترة عندهم تعليمات إن الماتيريال لازم تجي لنا، دي حاجة. الحاجة التانية إحنا نقدر نبعت إيميل للدكتور نقول له احنا عايزين الماتيريال بتاعت المادة الفلانية، والدكاترة بتتعاون إلى حد كبير. يعني في دكاترة ساعات بيتأخروا، في دكاترة ساعات بت يعني تعمل حركات كده، بس يعني الموضوع بشكل كبير كويس. احنا بيجيلنا الماتيريال بتجيلنا وورد، فاحنا نقدر نديها لك وورد او نقدر نديها لك مطبوعه بريل. الطباعه عندنا في الكليه بتكون بشكل مجاني، انت تقدر تطبع الورق البريل بتاعك، الماتيريال بتاعتك كلها بشكل مجاني، مش بتحتاج تدفع فيه اي شيء. وكمان انك تاخدها وورد برضو ما بتدفعش فيها اي شيء. اما بقى عن الخدمات التانية اللي بتقدمها رفيق الدرب، انا مثلا الدكتور الفلاني طلب مني برزنتيشن معين او بحث معين صغير، فانا عايز اطبعه، اقدر اروح اطبعه في المكتبه واخده مبصر واروح اديه للدكتور. اقدر ان انا مثلا ادخل اطلب منهم ان انا اقعد على الكمبيوتر جوه، اعمل بحث عن حاجه، اطلع حاجه، ادور على حاجه. كمان في اجهزه جديده جت الكليه اسمها فيكتور ريدر. فيكتور ريدر ده هو جهاز بيسجل محاضرات وبيعمل حاجات كتير، تقدر تكتب عليه وتقرا من عليه حاجات. يعني جهاز كده لطيف جدا للمكفوفين وهكذا. طبعا هو ما نجحش قوي لان الموبايل بيعمل نفس الحاجات، ولكن هو طبعا ادق من الموبايل واقوى، والحاجات بيعملها بشكل اكفأ من الموبايل، ولكن الموبايل ستيل بيعمل نفس الشيء، فده اللي خلى الجهاز ما نجحش قوي. ولكن الجهاز ده موجود جوه المكتبة، تقدر تستعيره لفترة معينة، تقدر تستعيره لمدة شهر، تستعيره لمدة أسبوعين وتخليه معاك، وبعد كده مثلا تيجي تجدد الاستعارة تاني. يعني الجهاز ده موجود جوه المكتبة، تقدر تاخده تسجل بيه محاضراتك. طبعا بيسجل بجودة كويسة أكتر من الموبايل وهكذا. كمان في خدمات تانية تقدر تقدمها لك المكتبة، زي الحاجات الورقية. لو في حاجة، في مشكلة مقابلاك مع الكلية، تروح تسأل المكتبة، هم يساعدوك، يقولوا لك تروح لمين ولا تعمل ايه ولا تروح فين وتيجي منين. كمان المكتبة بتبلغ الطلبة بالحاجات الجديدة اللي الكلية بتعملها. بيبقى في جروبات معمولة للطلبة على واتساب عشان نقول لهم، يعني أولى أسباني مكفوفين دول ليهم جروب، مثلا أولى روسي مكفوفين ليهم جروب بيتقال لهم فيه إن الدكتور الفلاني نزل المادة العلمية بتاعته، إن يا جماعة بكرة المكتبة مش موجودة، إن بكرة مثلا يا جماعة في مؤتمر الكلية عاملاه عشان تتكلم عن كذا، في تدريب يا جماعة موجود في مركز ذوي الإعاقة هناك في الناحية التانية عند آداب اللي هو الخاص بالجامعة، عاملين تدريب وهكذا. فلا، الخدمات كتير جدا اللي بتقدمها المكتبة، والتعامل مع المكتبة هيكون شيء مثمر جدا. هم غالبا مش هينفع تعدي على الكلية من غير ما تكون بتتعامل مع المكتبة يعني بشكل مباشر وطول الوقت. عايز اكد على فكره ان انت كراجل دخلت ألسن بشكل عام، ده يعني انت بشكل عام لازم تكون متقن للكمبيوتر، وكونك دخلت ألسن لازم تكون متقن للكمبيوتر لكذا سبب. اول حاجه ان ده هيساعدك في فكره المذاكره، لان دايما المكتبه ساعات بتيجي اوقات عليها بيكون عليها لود شويه، ممكن الطباعه ممكن تتاخر، ما تجيلكش في نفس اليوم وانت تكون عايز تذاكر في نفس اليوم، فانت ما تكونش اعتمادك الاساسي بس على فكره البرايل، لازم يكون ما تتعطلش. وخصوصا ان اقسام كتير قوي بتكون في كتب بتكون ضخمه، يعني ملف وورد مثلا ممكن يعمل 100 وشويه صفحه، فانت لما تيجي تطبعه برايل هيعمل 300 وشويه، غير فكره ان انت معظم الحاجات هتكون بلغات اجنبيه، فانت هتقدر ان انت
تحول الحاجه دي بسهوله OCR، مش هتحتاج بقى ان حد مفصل يكتبها لك. فانت لازم تكون متقن لحوار الكمبيوتر، بدل ما قبل الألسن تكون 1%، لا انت لازم بعد ما تخش الألسن لازم تكون متقن الموضوع ده 90 80%. انا دلوقتي طالبة في قسم ايطالي، وعندي سكند انجلش، وصاحبتي طالبة في قسم اسباني وعندها سكند انجلش، وفلانة برضو صاحبتنا طالبة في قسم عربي وعندها سكند انجلش. انا بيديني دكتور وهي دكتور والتالتة دكتور تالت. انا مثلا عرفت ان الدكتور الفلاني شرحه احسن من الدكتور الفلاني، فروحت حضرت معاها. بالنسبة بقى للامتحان، كل دكتور بيحط امتحان على أساس الناس اللي عندها فيرست ومختارة السكند الإنجليش، ولا هو امتحان واحد لكل الناس اللي مختارة المادة دي سكند؟ طيب هو بيكون امتحان واحد لكل الأقسام، مفيش حاجة اسمها إن دكتور معين يحط امتحان ودكتور تاني يحط امتحان. في بعض الحالات القليلة قوي قوي اللي هي بتبقى شوية أقسام واخدين امتحان وشوية أقسام تانية واخدين امتحان كمان، يعني بيبقوا امتحانين بس، ده أقصى حاجة امتحانين، ودي حالات قليلة. زي مثلا اللغة العربية مثلا ساعات بيبقى امتحان اللغة العربية ساعات مش على طول. قسم صيني مثلا وشوية لغات كده بيبقى ليهم امتحان عربي لوحدهم، وإنجليزي وأسباني وإيطالي ومش عارف إيه دول امتحان لغة عربية لوحدهم، وهكذا. ده في حالات قليلة قوي، ولكن تعالوا نقول إن الطبيعي أو العادي هو إن كل الناس بتاخد نفس الامتحان. وفكرة إن الدكتورة دي شرحها أحسن أو كذا، لا، ده الموضوع مش سهل قوي كده، لأن المواعيد مش زي بعض، وكمان مش كل الدكاترة بتوافق. في درجات على الحضور والغياب من السكند، ولا يعني أنا مثلا اه طبعا جبت من عند الدكتور بتاعتي ولكن أنا بحضر عند حد تاني؟ في حضور وغياب في كل حاجة في الكلية دلوقتي، لأن الموضوع بقى دخل في مرحلة كواليتي وحاجات كده وأعمال سنة وحاجات كده، فيعني موضوع الحضور من الحاجات المهمة. هل ده معناه بقى إن كل الدكاترة بتلتزم بنفس التفاصيل؟ يا جماعة في الآخر دكتور الجامعة ده هو حد يقدر يعمل اللي هو عايزه في أي وقت، مش زي ما احنا متخيلين ان هو مدرس او كذا. لا، الدكتور الجامعة عنده صلاحيات اكبر بكتير من المدرس، اكبر بكتير من اللي احنا متعودين عليه في حياتنا. دكتور الجامعة بيبقى ليه صلاحيات أكبر بكتير أوي من اللي إحنا متخيلينه. فهو يقدر إن هو يخلي، طب أنا مش هحاسبكم على الحضور خالص وهعمل لكم امتحان. لا، طب أنا بص بقى، من الآخر اللي هيحضر هو ده بس اللي هياخد أعمال السنة، حتى لو ما حلش. وهكذا كل دكتور هتلاقي ليه تفاصيل مختلفة عن التاني، فأنت لازم تبقى فاهم الدكتور بتاعك طالب منك إيه بالظبط. حابب أأكد برضو من كلام إسلام، بما إن إحنا بنتكلم على السكند، إن الكلية أو أنت بيكون عندك فرايتي في فكرة إن أنت تختار أي سكند أو معظم اللغات أو اللغة اللي أنت عايزها سكند. ولكن الموضوع يعني أنت واخد لغة أولى إيطالي أو لغة أولى أنت أول مرة تعرفها، فما بيكونش أحسن حاجة إن أنت تاخد لغة أنت برضو أول مرة تعرف عنها. ككلية هي موفرة لك ده، ولكن أنت بيكون الموضوع عليه لود شويه، وخصوصا لو انت مختار لغتين متشابهين ببعض. يعني مثلا انا واخد ايطالي مثلا فيرست واسباني سكند، والايطالي والاسباني شبه بعض جدا. في ناس بتنجح ان هي تجمع ما بين اللغتين، في ناس بتنجح ما بين اللغتين، ولكن انت ليه اصلا ان انت تعقد نفسك او ان انت تعمل على نفسك لود وانت ممكن في غنى عن الموضوع ده. كمان انا عايز اقول برضو حاجه، لان في ناس بتقول لك انا هاخد ايطالي فيرست واسباني سكند على سبيل المثال، لغتين جداد خالص، عشان اقدر ان انا اتعلم اللغتين دول، ولما اوصل لسنه رابعه اوصل لمستوى عالي جدا في اللغتين. عايز اكد ان فكره اصلا السكند، لو احنا قلنا ان كل الاسبوع الخمس ايام كلهم فيرست، فهو السكند ما بيكونش غير 6 ساعات. فانت استحاله اللي انت تقارن ما بين عدد ساعات الفيرست والمحتوى اللي انت بتاخده في الفيرست عن المحتوى اللي انت بتاخده في السكند. وفي الاخر انت في موضوع اللغات بالذات، بس انت ما ينفعش اصلا ان انت تعتمد على موضوع الكلية بس او على اللي انت بتاخده في الكلية بس، لان ده مش هيوصلك غير تقريبا ل 40% او 50% من اللغة اللي انت بتاخدها. فكرة ان انا اخد لغتين صعبين او لغتين عشان اكون طالع باخدهم او بتكلمهم بشكل كويس، ده ما بيكونش منطقي قوي، وبيكون لود على الطالب على الفاضي. في الاغلب يعني معظم الناس بتختار او بتحول من السكند اللغه الجديده دي، ولكن طبعا انت عندك الاختيار وانت عندك الامكانيه ان انت تختار، ولكن احنا بننقل لك التجارب بتاعتنا بس.
الحقيقة لقاء جميل، أنا حاسة إنه يعني بنسبة كبيرة أوي قُلنا كَم كبير من المعلومات، أتمنى نكون فدناكم، وإن شاء الله يعني نحاول في الevent ده إن إحنا نغطي كل الكليات وكل تفاصيلها. باشكركم جدًا، واتشرفت بوجودي معاكم النهارده، وكنت مبسوطة إن كان معايا مستر إسلام ومستر مصطفى، شكرًا ليكم. What's next؟ قول for blind. نتعلم، نتغير، نتطور.